ازيكم عاملين ايه؟ اهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة شتلة. النهاردة هنشرح ازاي هنزرع الياسمين البلدي او هنكتر منه عن طريق العقلة. لازم نعرف ان في نوعين من العقلة، عقلة طرفية وعقلة وسطية. بما اننا في الصيف فاحنا هنزرع من العقلة الطرفية لانها بتستجيب اكتر في فصل الصيف. دي العقلة الوسطية، وهنستعمل النهاردة نوعين من الهرمون التجذير. النوع الاول هو الصبار، والنوع التاني خليط من العسل والقرفة. ده اول نوع من الهرمون، مش القطة طبعا، الصبار. هناخد منه حتة. تعالوا نشوف هنزرع الياسمين ازاي. نيجي بقى لغرفة العمليات بتاعتنا. هنحضر الثلاث عقل ياسمين، وهنستخدم النهاردة كهرمون تجذير قطع صبار متقشرة، صبار التين الشوكي. اقصد هنا كف الصبار نفسه، ولازم يكون متقشر لان لو في لحاء قطع الصبار دي هتطلع جذور للأسف. وربنا خلق كفوف الصبار فيها هرمون تجذير طبيعي عشان يتكيف مع الظروف الجافة في موطن الصبار الأصلي اللي هو الصحراء، بحيث ان الصبار يستغل اي نقطة مية تكون موجودة في الارض والجذور تكبر بسرعة عشان تمتص وتخزن المية دي. نبدأ بقى نمسك كل عقلة ونجهزها، نشيل ورق ونقلله بحيث ان المدح يكون قليل في عملية التجذير عشان العقلة ما تجفش. وهنبدأ نغرز العقلة في قطع الصبار لحد ما قطعة الصبار توصل للعقدة. العقدة دي اللي بيطلع منها يا إما الجذور يا إما الورق، وهي دي أكتر مكان حيوي في العقلة أو في النبات عامة. أنسب وقت لزراعة الياسمين البلدي من العقلة إكساره يعني هو بين شهر فبراير حتى إبريل. ممكن تستخدم هرمون تجذير تاني زي هرمونات تجذير كتير هتلاقيها على جوميا وأمازون، وممكن تستخدم خليط بين القرفة والعسل والكركم بيبقى نتيجته فعالة برضو. الياسمين البلدي نبات معمر بيعيش بين 10 ل 15 سنة وبينتج أزهار في فصل الصيف. طبعا كلنا عارفين إن ريحتها جميلة جدا، وهو ده مكان العقدة اللي أنا بكلمكم عنه. هنجيب بقى قصيص الزرع اللي احنا هنزرع فيه. هنزرع الثلاث عقل في نفس القصيص، والسبب ان احنا زرعنا اكتر من عقلة ان في نسبة نجاح برضو. يعني انا متوقع ان واحدة بس من الثلاثة دول هما اللي يطلع لهم جذور ان شاء الله. هناخدها بقى ونيجي للمرحلة النهائية. هنحط القصيص في مكان دافي، وهنبدأ نشيل كل الورق الزيادة، وهنسيب ورقتين بس عشان النبات ما يجفش قبل ما يطلع له جذور، ونسقي كويس. ونجيب الخشبة اللي انا قلت عليها، بنجيبها من الصيدلية، اسمها خافض لسان. بحب احطها عشان اميز النبات اللي انا زرعه، لان ساعات بزرع حاجات كتير جدا وبتلخبط. ودي شتلة الطماطم، تقدر تخش تشوف زرعتها ازاي. وعشان نأكد ان العقل ما تنشفش هنغطيها عشان ما تتعرضش لأشعة شمس مباشرة والعقل تجف. وده تاني نوع هرمون تجذير هنستعمله، وهو خليط من العسل والقرفة خففناه بمية. هنغرس فيه العقل، وبعدين هنغرس العقل في التربة، وهنغطي القصيص زي ما عملنا في العقل اللي فاتت. بس كده. لو عجبك الفيديو لايك واشتراك، وقول لي في الكومنتات عايزني ازرع ايه في الفيديو اللي جاي، وانتظر الجزء التاني من الفيديو هيكون فيه النتيجة بتاعت الزراعة بالعقل للياسمين زي ما عملت بالظبط في فيديو زراعة الطماطم. زي ما عودتكم في اخر الفيديو بحط سامري او ملخص هيفيدك
في زراعة النبات اللي احنا بنتكلم عنه. سلام، وما تخليش حاجة تزعلك.